والنظرات، ولكن المرة هذه مع النشاط الرئاسي اللي كيف العادة كان غزير وغزير جدا، باش ما نقولش في غزارة الشعر في راس إبراهيم القصاص. ألو، بكل محبة وبكل إخلاص، شكون معايا؟ بونت ديفين تتكلم. الو، ولد زكاكتا سوزوكي، اهلا وسهلا. انا كيم جونغ ايل، رئيس كوريا الشمالية، من هناك في الهاتف، شكون معايا؟ أهلا وسهلا، معاك الرئيس المفدى الذي لن يستقيل، أنا المنصف المرزوقي بنفسه. اتفضل، اش حاجتك تطلب فيا؟ اش فما بونت ديفين؟ يسمعني مارزوكي، اسمعني، انا قريت البيان اللي كتبته على التجارب النووية متاعي. يا ودي نحب نفهم اش مدخلك في شد ابي، اش حرق شعيرك نعمل تجارب نووية ولا ما نعملش؟ اسمعني يا سي الحاج كلوف، هذا اخر تنبيه، ما زلت تتكلم على كوريا الشمالية، هاو قدامي فلسه حمراء bouton rouge، الا ما ننزل عليه ونفسخ شمال افريقيا الكل من الخريطة. اسمعتني ولا سمعتنيش؟ بالله بالله، وتهدد فيا زاده. نحب نقول لك انا الدكتور محمد المنصف المرزوقي، ما خفتش من المخلوع باش خاف من سيادتك. اسمعني مليح، كان انت قدامك bouton rouge، انا قدامي 4 بوتونات روج وصحن حمص، لو كان ننزل عليهم تو العالم الكل يتفسخ من قدامي، مش شمال افريقيا برك. بونت ديفين، شو قلت حياة هذه؟ يا مرزوقي، يا مرزوقي، تريث تريث يا ولدي، المخلوع بيدو معاك. اسمعني نقول لك، والله على قد ما كنت تسب فيا باقي سامحك، تراو شيء كبير اللي عملته انت في عام انا ما عملتوش في 23 سنة، شيء كبير. بالله بالله، شو قلت حياة هذه؟ الثورة المضادة ما زالت متواصلة، اعمل كيف ما يظهر لك، انا لن استقيل، لن استقيل، لن استقيل، وما عادش تكلمني تونسية بونت ديفين. اذا حضرات.